الألعاب، والثاني رح يكون في وراه شغلات حلوة. وكمان إضافة لهذا الشيء مانا رح تكون ورا الكواليس، يعني بتفتحوا الباب يا جماعة بتشوفوا مثلا شيء مرعب. معنا مانا يا جماعة، شوفوا مانا يا جماعة، هي حتسلمنا الشغلات المنيحة أو الشغلات السيئة. هي فكرة الفيديو لليوم، حطوا like، اشتركوا بالقناة يا جماعة، وخلينا نوصل 3 مليون مشترك بأسرع وقت ممكن. بقى يلا 200,000، 200,000 يا جماعة. بس ال 3 مليون مشترك عن جد لازم نساوي giveaway كبير مرعب يا جماعة. خلينا نروح هلا للفيديو. حجر ورقة مقص. ديما من هالقد دائما بتحط مقص اول واحد، فاللي بده يلعب معي حجر ورقة مقص، مقص دائما دائما. طيب ماشي، تفضلي. رح اختار هذا الباب. مرحبا ريما. hi. افتحي الباب الثاني، شوف شو فيه الباب. طب هي شغله سيئه، الباب الثاني يا جماعة فيه شغله منيحة. سرقته تبعي. wow، ليكو كان فيه كل هذا، بس كان فيه. بنرجعه لمونا. bye. ليش؟ ما بيطلع لك. ليه يعني؟ انا اخترت السيء؟ طب هن خيارين. ايه السيء طلع لك، المو سيء بيروح. اجى دوري هلا يا جماعة. طالما هون كان المنيح، معناها المنيح هلا بهذا المكان. ولا لا ولا خلص كله معينة كلها. مونا راح قلبها بس تشتغل لحدا وتأذي. يو انا ماني مشاركة. لا ليكو الكاميرا كلياتها كيف صارت عليها اشياء. شو كان في هنيك؟ اوه عطر ارماني يا جماعة. وللأمانة عطري كانت بدها تعطيه لرامي. اخواتي ضمي. bye. لا bye. ضمي. لا bye. حب. لا هلا دوري يا جماعة رح يبلش. okay اختار باب يمين او يسار. والله انا حابة هذا الباب. تذكري انه كل شيء عم يصعب اكثر واكثر، كل round عم يصعب اكثر واكثر. محرمة؟ علبة محارم. خايفة مورا تخبى لي الجهة الثانية وتعمل لي شي حركة. علبة محارم. طيب مونا هلا اعطينا الشيء الثاني، يعني هي مو منيحة كانت. oh my God. لا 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 حطي لا. هاد تبعي. هذا المصاري تبعي. شوي شوي. هاد تبعي. أنا طلع لي محارم، محارم زيوا كثير ناعمين على الإيد. اجى دوري يا جماعة، وأنا متأكد إنه بدي أختار هذا الباب. هذا الباب بيوصلنا لل 200,000 like، لازم نوصل ل 200,000 like. بنروح لدوري. دور رامي هلا يا جماعة. أول round بده يحسبها، بده يعمل عمليات رياضية ليعرف أي باب يختار. أنا رح بعد عشان ما أكون ضحية، أنا هون إذا شيء عشان ما أكون victim. شو؟ victim. شو؟ ده انجليزي ده يا مرسي. اخترت الصح أنا. سماعات. لا استني، سماعاتي. والله سماعاتي. هون في شغلات لإلي كمان موجودة، ولكن يا جماعة أنا طلعوا لي هدول، هذا الشيء منيح. أما الشيء السيء يا جماعة أنا استني خليني أنا أروح. لا خلاص مرة واحدة، مرة واحدة، ما هي مرة واحدة. أدنية ماتوا يا جماعة، أنا ما لاحظت، ما فهمت أول شيء شو صار أم ماتوا أدنية. فلذلك تحتاجوا إلى سماعات مثل هذه السماعات. رح نسكر الماركة مشان ما تبين، مشان أدنيكم ما يموتوا. أدنيكم ما يموتوا يا جماعة. هلا بده يجي دوري، التحديات عم تصعب، الله يستر. هلا اجى دوري يا جماعة، والله يستر شو بده يصير، لأنه من سيء لأسوأ. أنا شايفة مونا فرحانة جوا. مونا كيفة؟ أنا رح بعد يا جماعة، رح نروح لخلف الكواليس. هلا أنا ماشي، رح تسمعوا صوتي. ماشي. أنا رح أختار إما هذا الباب وإما هذا الباب. أختار. لا عن جد استني استني، بدك أحسب لك إياها على طريقتي؟ أنا مش رايح أحسبها. bye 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 bye. أنا حأختار الباب. بما إنه يا جماعة ريما اختارت هذا الباب، رح ورجيك شو في كان ورا هذا. لا برينجلز! معناها هذا الباب منيح. لا أنا اخترت السيء، والله العظيم ما عم بفهم ليه حظي على طول عم بختار الشغلات السيئة. لا شو في انسحاب؟ فيني انسحاب؟ طب في شيء اسمه انسحاب صح؟ من أي لحظة ما عم تساوي هي هيك بتنعمل. امسكي. لا رامي لا خلص والله تعبيت كبشة ماشي بغطي. شوفوا هالمنظر يا كيف بدي اكمل باقي التحدي وهذا الموديل انا؟ لا بدكم تلاقوا لي حل يا دبيت الدنيا. بعدي بعدي خليني اغسل، لا تجوجي. شوفوا ثيابي جبت لي ثيابي يا رامي. اعطيكم علامة. اختار باب انا. اختار باب. الحسابات ما عم تزبط، استني شوي. هذا ولا هذا؟ هذا ولا هذا يا جماعة؟ بسرعة قلي، هذا ولا هذا؟ هذا ولا هذا؟ هذا هذا. okay. فاطمة، رامي، البوس. شو البوس؟ البوس البوس، عم بنصحك تلبس، عم بنصحك تلبس. استنى شكله مي يا جماعة، شكله مي. استنى بسرعة بسرعة، حط هي تحتك، حط هي تحتك، تسطح تسطح بسرعة بسرعة، بدك تجيك مصيبة. تسطح، يلا يلا حط راسك. يلا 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 يلا. oh my God، لا صبغة؟ لا رامي، رامي شو شعورك؟ صبغة؟ رامي شو شعورك؟ ما انا عم جهز الثانية. لا لا لا، شو الثانية؟ لا لا مشان الله. لا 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 لا. وكلنا فوق. عم تنزل علينا الصبغة يا جماعة الخير. رامي صبغ الدنيا هون كلياتها. عم تنزل الصبغة على كل شيء. والباب الثاني كان ورد يا ناري، ورد. افتحوا الابواب، افتحوا الابواب. عم تهوي بالورد. ليكوا يا جماعة رامي كيف طلع شكله. كثير كثير بيضحك. على الكاميرا بينت على الغيمة زرقاء كيف طلعت الالوان. ما شفنا، انا انعميت يا جماعة. انا فكرت هدول اللي بيضربوا هيك شغلات انه هيك لطيفة cute، ايه قلوب حب ومصاري وكذا. حبيت الدنيا والله العظيم. انا اول مرة بشوف انه الوان، وانا اول مرة اشوف الالوان يا جماعة. الاستوديو هلا كله بده مسح، كله تخيلوا كله عبى باللون الازرق وكله عبى باللون الاصفر. لا تغيري السيرة. هذا ولا هذا؟ انا من الشغلات اللي عم تطلع بلشت خاف يطلع لي شي سمكة فاتحة تمها هيك او شي شغله. انا رح ساعد منى يا جماعة، رح ساعد منى. استني انت اختاري الابواب، انا رح ساعد. شوفي اختاري هذا الباب يا كلاب البراري بيتزايتي. يعني شي منيح طلع لي. طب شو اللي مو منيح؟ كمان بيتزا. لا استنوا، ريما اختاري اي بيتزا بدك. بدي هاي، انا فتحت هذا الباب هاتوني. لا شوفي شوفي شو هون. هون بيتزا؟ لا هون هون شوفي شو هاتي هون ايه هون البيتزا مأكولة. لا ما شو حطينا؟ هاتوا البيتزايات تحت. رامي اطلع دورك، حاجة تحش بيتزا. انتوا شو بتختاروا يا جماعة؟ الباب اللي على اليمين ولا على اليسار؟ اكتبوا بالتعليقات يمين ولا يسار. بس هذا الباب رح خلي المصور يختار. بسم الله. اكيد متأكد انه هذا؟ واحد، اثنين، ثلاثة. طلع لي بالون. طلع لي بالون يا جماعة مكتوب عليه. طب شوف شو في بالثانية. أفضل يوم بحياتك. منى شو في بالثانية؟ كمان بالون. كمان بالون. در در در. هي مصاري البالونة اللي بإيدك فيها شيء. طق. طق. لا لا أنا اخترت هذا البالون. لا لا اخترت الأبيض يا كذاب. رامي أنت كذاب والله العظيم كذاب. طب هون شو في؟ ما فيها شيء. ورامي طبعا اختار البالون، البالون الابيض رامي اختاره، فبيطلع هو الخسران. وين تخبت منى؟ راحت اخذت 100 دولار. طيب يا جماعة هيك نكون وصلنا معكم لنهاية. يعني انا ما اخذت شيء. لا اخذت سماعات، اخذت سماعات انا يا جماعة. ايه انت اخذت سماعات، انا شو اخذت؟ طبعا شو صار فيني؟ ما علينا. انا شو اي ثيابي راحوا على الكب. حطوا like واشتركوا بالقناة ونشوفكم بالفيديو الجاي. Bye. حطوا like يا جماعة. طيب اجا دوري يا جماعة. يلا رامي. استنوا سكري وراي الباب لك. شو عم تضحك انت؟ شو عم تضحك؟ رح اطلع بالمراية. انا حاسس انه هيك عندي هون كله بياض والباقي سواد. اصفر. اصفر. اشلفوا عليكم. واحد، اثنين. شلفك ضريب الكاميرا حقها بلاوي. دوري يا جمانة، جاهزة؟ جاهزة. صارت جاهزة بهالسرعة؟ انت كل شخص بهالحياة. بيضحك عليكي. 200,000 like، 200 اعلان، ها 200,000 like. okay. رجع سكر، رجع سكر ورجع فتح هون. 200,000 like. 200. مرة. بضل بيتخانقوا فظيعين والله العظيم. 200 like. bye.